تحياتي للاخوان، اول نهار في رمضان كي جاكم؟ والله العظيم الا يا سلام. وتحياتي للاخوان، اليوم كنتواجدوا في السوق جوج في تارودانت. بالنسبة للاثمنه ديال الدجاج والخناين والبيض غادي نشاركوهم معكم اليوم الاحد، اول النهار الاول في رمضان. سي سعيد، كي داير هاد الخير سي سعيد؟ 90 درهم اخويا. 90 درهم الواحد. ها انتم، اللهم بارك. اش من ماركة هادو؟ روميين. روميين مع البلدي ياك؟ تبارك الله. اخويا واخا شي قال وهاد الخير السي سعيد شحال داير؟ 2600. تبارك الله. وهادو بحال بحال ياك؟ بالنسبة لهادو بحال بحال. ها انتم الاخوان، الله يكرمك. شحال داير هاد الخير؟ هذا 6000. شحال هادو؟ شحال؟ 16 الواحد، 3200 بجوج. تبارك الله. وهادو 2800 الواحد، ديال 5600 هادي. تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله. الله يسخر، الله يسخر، الله يسخر. تبارك الله. اثمنه ديال السوق جوج الجمل اليوم هكا دايرين الاخوان. تحياتي لكم. اييه، اليوم النهار لو ممكن تهضر معنا شوية في الصحة ماشي مشكل. او ما الصديق ديالنا وراه خدام هنا في السوق. السوق اليوم خاوي شويه، السلعة ما كايناش، والدجاج غالي تا هو، ال croisé ولا البلدي ما كاين كاع. وبالنسبة للدجاجه حتى هي البياضه كاع ما كاينه في السوق. ما كايناش الدجاجة البيضاء. والبيض؟ البيض داير اليوم داير 2 دراهم. 2 دراهم. 38 40. تبارك الله، تبارك الله. الله يعطيك الخير السيدي، الله يسلمك. البيضة هو اليوم راه داير 2 دراهم. على خير، شحال هاد البيضة؟ اللهم بارك. من ديال الدجاجة؟ الدجاجة 1600. هادو 1600. 1600. وهادو؟ هذوك 1600 حتى هما، خرج 1600. هذا ولد فيومي هذا. وهذا ال croisé؟ هذاك croisé 3200. 3200. تبارك الله. هذوك جوج دين 3400 العاتين. 1700 الواحد. تبارك الله. القناين؟ 2600. تبارك الله. هاد الصغار 1600 وهادو 2600. هانتم الاخوان، هادو هما الاثمنه ديال السوق جوج الجبل اليوم. الشباب، شحال داير هاد الخير الشباب؟ 4 دراهم. ها انتم، اللي بغى يكسب، اللي بغى التربيه، تبارك الله، عطا الله الفلوس الصغير. كاين فيهم الفيومي وفيهم les jaunes وفيهم l'australorpe مخلطين. تبارك الله، 4 دراهم ياك؟ 4 دراهم. 2000 ريال. تبارك الله، تبارك الله. ها شوف، اللهم بارك. هذا شحال؟ 2000، 2400. باين، تبارك الله، اللهم بارك. الله يسخر الدراري. الله سيدي، 1200 الف يومي. ها انتم، هادو 1200 ريال اليوم الزوج. اللهم سخر. هذا يا خويا فين قال صايب ليه انت؟ شحال داير؟ شحال؟ ليه يا خويا؟ شحال داير؟ ها؟ شحال داير؟ قلب مع راسك ها. تبارك الله. قلب مع راسك، عطينا غير ها انتم الدراري، المهم البيت ديال البيبي راه داير اليوم 5 دراهم في السوق جوج الجامع، ها؟ غير 5 دراهم. 5 دراهم الوحدة ديال التخصيب هذا. والله ما عرفت، والله ديال التخصيب. ديال التخصيب، ها باش تعرف. تبارك الله، ايه باين هو منقط. ايه. بالنسبة لل croisé هما راه دايرين 120 درهم، هادو اللي قال لنا الصديق ديالنا اللي جا سولنا. بالنسبة للدجاج، هاد الدجاجة تبارك الله، الدجاجة الكبيرة وال croisé. شحال دايرة هاد الدجاجة الكبيره؟ 16. تبارك الله. ال croisé.